واجبنا نحترم الوطن والجيش. حقنا نحن نفخر بسعادة نعيش، لكن الوضع ما فيه قول معليش، في هالدنيا ما بينفع كلام غشغيش. الوطنية في قلوب الرجال الصافية، الوطنية عز من غير كتابات غافية. الشخص المحايد نفسه ظالمة وخافي، غير الجيش بلادك ما بتكون متعافي. الدعامة والناس اللي مع الحرية، الحرية مو سفة وشنق طاقية. كان دايرين تسووا الحجة بالمدنية، المدنية ما بجيبوها بالزندية. لو ما بتعرف المدنية ما تحتج، والحرية مو فارغة وكلاما خج. يا المتشاقي في صحراء وظلمات عج، الحل سلمي أحسن من سلاح الرج. لو داير تساعد ما دخل في مارب، لو داير تساعد ما دخل في مارب، والما عنده خوف من الله ما بيتقارب. الحاميه ربه حقيقة ما بيتضارب، والجيش بالدواس تكتيك وما بيتحارب. غادات الدعم خدعوا الجنود بكلمة، قالوا لهم بننغز في الوطن من ظلمة، لكن الحقيقة في مخابي الحلمة دايرين بس تساهيل الذهب ليس الماء. الدايرين يجيبوا رئيس يكون زول مدني، الداير يجيب رئيس يكون زول مدني بيحارب بالقلم والحنكة يا ود مدني. لكن اللي بيقول مدنية ولم ينجدني بتكسر قرار الني ولا يسعدني ولم يسعدني. يا اللي بتحاربوا في اخوانكم عشان المال، المال حد يوم موتك بسيبك حال. لو راجل حقيقة بوراك رجال، انضم للوطن والجيش وشيل الفال. لا تتبع هواك ونفسك الغراك، اتذكر ابوك وامك الوالداك. تكبر ثم تقتل شخص ولا هماك، يوم الاخر لا بيشفع حميتي معاك. انت الان بتعكس هالسؤال الان، بتقول برضو ديل بحاربوا شان برهان. اقول لك حاجة افهم يا الاخو السمتان، الجيش هم واحد عافية السودان. افهم يا اخي قحاطك زمان اعتقلوا، لكن كيف اقول لك وانت تابع دقلو؟ احسن متعاين تابع عليه آل دقلو، واللي بيفهم ملص كاكيه وشالو وزقلو. سؤال يا سادة يا دعام، وينكم وين؟ عساكم كلكم في الحكمة متفاخرين. أنا قررت أشرح لكم السايدين، شارعين سوا ما فيش دولة بجيشين. يا رب ترحم الوطن الكتر نواحه، فيه أطفال وكبار سن كتير هم راحوا، رحلوا رجال تلوب بهين ما بالضاح، والعاقل بحل برايه مو بسلاحه، والعاقل بحل برايه مو بسلاحه. تقبلوا تحياتي، أحمد علي الحساني.